السلام عليكم خوتي، لاباس عليكم؟ اليوم مشيت تجيب الزرع، مول الحانوت كيفهم في كل شيء. شتي وتبعوني غادي تعرفوا دابا شنو كاين. مرحبا مرحبا. المهم هاد المطحنة راها معروفة في مدينة العروي، راه جاية في الشارع حسن الثاني، معروفة. والدراري الله يعمرها الدار، الناس الله يعمرها الدار. انا بعدا كيعجبني نمشي عندهم، كنتمنى لهم التوفيق في الاعمال ديالهم، وكتعجبني هاد المطحنه والله العظيم، الشهادة لله، ماشي زعما اشهار ولا شي حاجه. المهم هاد الناس سبحان الله العظيم كيدخلوا الخاطر. وكيف كتشوفوا راني دخلت تما، درت واحد الدورة في المطحنه، نعم سيدي، وكتعجبني زعما نشوف هكا هذاك الزراع وهذاك الشيء. ولكن ان شاء الله يا ربي ترحمنا بشي شتاء، نطلبوا الله ان شاء الله تكون الشتاء ويكون ان شاء الله الزرع ورخيص القمح، سميتو القمح مهم ولا الزرع ولا كل شيء بحال بحال. كنتمناو ان شاء الله تكونوا شي شتاء هو فين كيمشي القمح. بزاف والله يحسن عاون، الله يحسن عاون. شوف كيف داير الزرع زوين تبارك الله ما شاء الله، الزريعه ولا اي حاجة، ولكن راه غالي، جبتو بواحد الثمن غادي تعرفوه دابا خوتي. هو حسن عم سيدي مول الحانوت، عجبلو هذاك الجو كيفتح في الخناشي حتى هو، فهمتيني؟ والله الا واحد الجو كيعجبني، كنشوف هذاك الزرع كيخرج من هذيك المطحنه. المهم الجو زعما ما شاء الله. هو جا هذاك الدريخ دار هذيك الخنشه كاملة، قال لي انت خويا شنو كدير لي هنا، شنو كتصور لينا؟ قلت له انا ما كنصور، انا عجبني المطحنه وعجبني الزرع وعجبني، خليني نصور اخويا. وعندهم تما كيبيعوا عاود هذاك الشيء ديال القمح بحال هذا، قال لي 6 دراهم. وعنده هذا القمح، كاين هذاك اللي فيه هذاك اللي مغربل، هذاك اللي ما مغربل، كاين هذاك القمح عاود ديال 8 دراهم، فيه اللي مغربل اللي ما مغربلش. المهم كيبيعوا كل شيء. وشريت عليهم هذيك، نعم سيدي، هذيك الخنشه ديال الزرع، ما نعرف فيها شي 76 كيلو هكاك اللي رماتنا في الميزان، وهزيت ودرتها في اللامان في الماليطه، وبلعت عليها هذيك الماليطه. ايوا كيف كتشوفوا هو صافي ساليت معاهم خلصتو. هذاك المحل ها فين جا، في الشارع حسن الثاني، عند المهم منين كتهبط عند تراكتورات، حنا معروف هذيك البلاصة عند stop اللي كاين لهيه الفوق. المهم هذا الشيء اللي كاين وصافي. المهم اخوتي الزرع هو هذا اللي جبت، ها هو 46000، هي 460 درهم اللي داير هاد الزرع بلدي وزوين للزريعه. ايوا المهم اخوتي والله الا كلشي غالي تبارك الله ما شاء الله. ايوا يجيب الله شي شتا ان شاء الله. المهم اخوت يا ربي تطيح شي شتا ويكون الزرع رخيص، 200 250 درهم. المهم اخوتي السلام عليكم، تهلا.